صباح الخير عليكم الخوت، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير، الصحه، لاباس، كلشي مزيان؟ عواشركم مبروكه. واخا حنا ما كنقولوش دابا زعما عيد مبارك سعيد، تيخرجوا اختي الناس من الصلاح يقولوا العيب داكشي اللي كاين. متفقين معايا؟ المهم كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ عندكم بعدا شي شهية ديال الماكلة ولا والو؟ حنا الصراحة الشهية والو، انا بعدا شخصيا حتى من انا والو. كنحس راسي بحال باقا صايمه. ولفنا رمضان الصيام. اه ولفنا برمضان. عرفتي خوتي واحد الجو غزال، زعما واحد شنو اتفق تنفس واحد الهواء صراحة نقي وغزال ما شاء الله، الحمد لله والشكر لله عليها. المهم لقيتوني يا خوتي هنايا نوض نصايب الحرشه. الصراحة بديت نخلط وداكشي، عاد نقول oui ضروري خاصني نشارك مع الناس زعما داكشي ديالنا والتقاليد ديالنا والعادات ديالنا. المهم داكشي نتمنى تقبلوا علينا، واخا الصراحة ما نكذبش عليكم والله العلي العظيم ما عندي شهية لا الماكلة ولا شهية ديال العيد ولا شهية حتى شي حاجه، قسما بالله العلي العظيم. راه ربي اللي عالم وربي اللي شاهد. راه ملي كيكونوا الوالدين ما كاينينش، ما كيبان لك عيد، ما كيبان لك عواشر، ما كيبان حتى شي حاجه. راه الناس اللي كيكونوا فاقدين الوالدين هما اللي كيعرفوا شنو كاين كامل. ايوا الحمد لله والشكر لله على كل حال. المهم واخا تشوفوني انا كنضحك بزاف، النص فيها محطمه، النص محطم والنص كيضحك. يعني كان شي كنبكي اكثر من شي كنضحك، يعني ما كنبينش انني كنبكي بزاف داكشي علاش، ولكن الحمد لله والشكر لله. الله يرحمهم يا ربي ويرحم جميع المسلمين في هذا النهار ديال العواشر يا رب العالمين. المهم اخوتي دابا لقيتوني باش نصيب الحرشه ان شاء الله يا ربي. المهم كلشي بغيتهم انكم تدعوا ما بغيتش نبكي زعما في هذا النهار هذا، ولكن المهم الحمد لله والشكر لله. يعني بغرضكم اما ضروري من البكيه وداكشي. المهم اخوتي دابا ان شاء الله يا ربي غنشارك معكم في الفطور ديالي. صايبت قلت لكم خوتي الله يرحم والديا ويرحم الأمة سيدنا محمد كافة أجمعين، اللي ميت والديه الله يرحمهم ويوسع عليهم يا ربي في هذا النهار د العواشر، واللي مازال لهم الله يحفظهم ويطول في عمرهم يا ربي، وتهلاو في الوالدين ديالكم راه اهم حاجة في الدنيا والله القسم. ايوا المهم اخوتي شنو نقول لكم دابا، لقيتوني غنصايب الفطور، صايبت الحرشه، كنت خلطت ساعات هريت معاكم صافي. الحرشه درت فيها السميده والخماره والفانيليا والملحه، اويلي كنت الملاح والملحه والزيت، الحرشه العادية. دابا نشركب ندير هكاك، اوف شعري كامل مشى. حرقوا يدي. صافي اخويا دابا نديرها طيب. صافي اخويا دابا شعلتها غنديرها طيب وغنمشي نعمر ان شاء الله يا ربي اتاي شي دكه بالسلميه وشنو يقولوا له وازير ان شاء الله يا رب العالمين. خليكم معي ان شاء الله حتى نمشي نعمر ان شاء الله يا ربي، ومرحبا بكم والف مرحبا بكم. هيا خوتي تشوطت لي الحرشه، تشوطت لي، خلوها على الله ستر الله، قلبوها على ظهرها شي عين ما شافت وجع وقلب ما وجع خلاها هذاك حرقت لي خوتي. المهم هي ما كتبانش في التليفون، كتبان حامر على الواقع، اما هي زعما ما حمراش حتى لديك الدرجة هذه. اختي شنو نقول لكم، درزي الفرن اختي مجهد، ما بغيتش نخبي عليكم تحرقت لي. زلف هذا، زلف هذا. شحال رحنا صايمين، فطرنا الحرشه محروقة. يا قلت عندك شي مسدودة. صايب لك حاجة اللي عجنت لك البارح فطر بيه. هيا المهم هاي الفينيه هنايا حنا غنقلبوا. لوجه الله الله. الدار الدار محروق. الدار تبارك الله. شي حكا في داخله الحمام، شي حكا الكيس. ما صافي دابا دخلوا الحمام. كاين واحد الطريقة دير حكا بالحكاك. دير شوف واحد الفيديو ديال اين حكاك الحكاك المطيشه، وكي باقي نقبضها وكي باقي انا شفت معك كل حاجة محروقة. المهم اخوتي هاي بيني الحرشه ديالي، هي اختي هي الحرشه ديالي، نوريكم الواقع نوريكم المواقع، اما الواقع راه كاين تحت. هي هذه الحرشه ديالي اخوتي. المهم نتمنى ان شاء الله يا ربي عندك طيحه عاوتاني نكمل نعرف. والله الا حامية عندي من تحت راسها بها الزبدة وشنو هذا؟ والزبده والعسل كما البطبوط. المهم اخوتي هي هذه الحريشه ديالي. صافي ندخل راسي غادي عمرتو، نقطع شوية ديال السلمية من هنايا، ايوا نقطع شوية ديال السلمية من هنايا اخوتي، وعندي ازر لداخل. الحرشه حامية عندي فراسها سخونة. والله الا خاصها تطيح لي. ها هو اخوتي هنايا السلميه، ها هي اخوتي. هذه فين يقولوا لها؟ يقولوا لها مرددوش. واش هذه هي مرددوش؟ وقول لي واش مزيانه ولا ما مزيانه شي. قولوا لي زعما، قول لها اخوتي واش مزيانه ولا ما مزيانه شي. هاد مرددوش، واش هي اللي يقول لها مرددوش؟ وقول لي واش مزيان ولا لا. المهم ندخل نجيب ازير من الداخل، نمشي نصايب اختي في اتاي. هيا هذه السلميه كيقولوا لي مزيانه مزيانه زعما للحمل. هاي فين ان شاء الله يا ربي نبقى زعما نستخدمها بزاف، وان شاء الله يا رب العالمين الله يجيب تيسر لاي واحد. دابا ندخل اختي نحط الفطيره ديال الفطور ديالي ونشاركها معكم. مرحبا فينا ولا كيفاش؟ ايوا صافي اخوتي، انا وجدت الفطيره ديال الفطور زعما ديالي، الفطوره ديال الفطور ديالي هي هذه الحرشه ديالي تبارك الله. ها هي اخوتي غزاله، الريح والله الا واحد الريح ينفخ شهوه منه. ها هي الحرشه ديالي. ايوا ها هي الحرشه ديالي اخوتي تبارك الله غزاله، هاي فين هي. المهم هذا هما الكحك اللي شاركت معكم البارح، هما تبارك الله جاو غزله الرطبين فنين. ايوا الزبده البلديه، شويه الكركاع، شويه البيضه، العسل والحليوه ديالي. نتمنى قبلوا عليا. نسيت ما خرجت الزيت، باقا ماشي نجيب الزيت اختي. الزيت والزيتون ضروري عندنا في الطابله. بسم الله يا اختي، واحد الكيكه من عندي عندكم. تحيه للناس الجاليه اللي كيعشقوا هاد الدكاداتي. هاي. ها انتم الكيكه هنايا. الريح الفوق، الريح الفوق. الله الله الله. الجامع ديالنا عرفتي راه. اخوتي وقيلا لا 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 صورت معكم هنايا. دابا غندخلوا للصالون اخوتي، حيت هنايا كاين الريح بزاف، ما نجلسوش هنايا، ندخلوا ناكلوا لداخل في الصالون. المهم نتمنى ان شاء الله يا ربي يعجبكم الطبيله ديالنا، الطبيله المتواضعه، حنا على قد الحال المتواضعه ديالنا. ومرحبا بكم عندنا والف مرحبا بكم، ويا رب نفطروا بكم. اهلا الخوت، عواشركم مبروكه. عيدكم مبارك سعيد، واش ما تمنيتو ان شاء الله، شي حجه وشي رزياق زيد تموت. السلام عليكم خوتي، عواشركم مبروكه بالصحه والسلامه يا ربي العالمين، والله يسهل عليكم يا ربي. اللي باغي الذريه الصالحه الله ياتيه بها، واللي مريض الله يشافيه ويعافيه، والله يسهل علينا وعليكم بالذريه الصالحه وشي رزيق والصحيحه والسلامه يا ربي، وشي حجه ان شاء الله يا ربي العالمين. تدعي وانا نقول امين. كي دايرين اخوتي، كي دوزتو زعما الصباح ديالكم؟ راه مازال عندنا الصباح وداك الشيء. وعيد مبارك سعيد اخوتي بالصحه والسلامه. الصفحه ديال رحمه توفيق كتقول المتتبعين ديالها باللي كيبغيوها باللي كيكرهوها عيد مبارك سعيد. داخل الوطن وخارج الوطن. اي داخل الوطن وخارج الوطن، والهلا يخطيكم علينا يا ربي يا احلى واروع متتبعين. اللهم يوزركم مبروك. يا اروع هذا هو العيد ديال ديال الباديه والبلاد، اروع متتبعين ديالنا، الهلا يخطيكم والله يحفظكم. شي كلشي تاع الحمير. لا يخطيكم علينا والله يحفظكم ونجيكم يا رب العالمين. مرحبا بكم عندنا، تنساوناش بالتشجيعات ديالكم و les likes وكومونتيرات، شي abonné من عندكم. نتمنى تقبلوا علينا وال partage. خوتي، وان شاء الله يا ربي غنشاركوا معكم الاجواء ديالنا ديال البلاد والروتينات ديالنا ديال البلاد وداكشي اللي يعجبكم ان شاء الله. نتمنوا غير تقبلوا علينا يا رب العالمين ويعجبكم هذا الشيء هذا اللي نديروه ان شاء الله يا ربي. نتمنى التشجيعات ديالكم والله يحفظكم ونجيكم يا رب العالمين. المهم اختي شوف غنوض باش نوريكم اللبسه ديالي اللي جابت لي الاخت لمياء. شكرا بزاف لهلا يخطيها اختي، جاتني هذا الشيء هذا جاني من فرنسا، انا جاتني هاد اللعبه هذه اللبسه ديالي من فرنسا. ايوا يا خوتي، المهم هو القفيطان ديالي. تدخلي لي اختي القفيطان ديالي كي جاكم كما قلت لكم، صيفطتها لي الاخت مسكينه، الاخت لمياء. والله تو مسكين، ويلي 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 شت شت. عمر لي بالهذيك بالهذيك. قلت لكم اخوتي تدخلي لي القفيطان ديالي كي جاني، صيفطتها لي لمياء من فرنسا مسكينه، الله يجازيها بالخير. شكرا بزاف، الله يحفظها ويسهل عليها في هذا الفيديو يا ربي العالمين. اسمع في هذا الفيديو. شكرا اخوتي، الله يسهل عليها يا ربي. المهم صيفطتها لي مسكينه. ها في الوقت يا اختي كي لاقي ملي كنت شاركت معكم ديك الصاق اللي جاتني، المهم ما كنتش لبست معكم، خليته حتى العيد. المهم اختي هو هذا كي جاني الكحل وكي جاني القفيطن. المهم نتمنى انكم تشكروها في ال commentaire، وشكرا بزاف اللي خطيها، الله يحفظها وينجيها يا ربي ويحفظ لها وليداتها يا ربي العالمين ومول دارها. ايوا صافي اختي، دابا المهم لقيتونا غنمشيو ان شاء الله غنطيبوا الغداء. ملي نطيبوا الغداء غنتغداو ان شاء الله. محال حتى غنشارك معكم الغداء حيت غنمشي دغيا بالزربه بالزربه، وان شاء الله حتى العشيه نكونوا خارجين، وديك الساعه نخرجكم معنا ان شاء الله. نمشيو عند الحباب والعائله وداكشي. المهم ما نصوروا شي عندهم، ولكن ملي نكونوا ماشيين داكشي نديوكم معايا كتوفيق. ان شاء الله. ان شاء الله. المهم يا اختي، انا هاد الورده هادي كنهديها لاحسن واروع متتبعين ديال الصفحة ديال القناة ديال رحمه توفيق. هاي فيني، يلا خوتي شموا بالصحة والراحه. إنه الجمال، إنها الطبيعة. ما قديش صافي، نضرب واحد الصورة انت.